المرة دي الموضوع زاد شراسة عن الأحداث اللي فاتت، والأحداث زادت غرابة وغموض أكتر. في يوم من الأيام والساعة 10 الصبح كنت رايح المزرعة عشان أخلص شوية حاجات، وأنا من ساعة الأحداث الأخيرة بطلت أمشي في الطريق الممهد، ولكن في اليوم ده بالذات كان مسيطر عليا شعور إن عايز أمشي فيه، لأن ببساطة الطريق ممهد ومريح بس بالنهار. وصلت عند الطريق وبدأت أمشي فيه، وأخدت بالي إن الطريق مرتفع شوية عن مستوى الأرض، بحيث إن أنت بتشوف القرية من فوق ومن بعيد. حسيت إن شكل القرية مرعب شوية. وصلت المزرعة في حدود الساعة 11:30 وكان الجو جميل جدا. ركنت عربيتي قدام البيت ورحت عند بيت محمد، بس فوجئت إن البيت مقفول وتقريبا مفيش حد جوه. استغربت جدا لأنه لو كان مسافر كان أكيد هيكلمني. اتصلت بيه فرد عليا واحد من ولاده وقال لي إن هم كان عندهم حالة وفاة حصلت فجأة، اضطروا إن هم يسافروا الصبح بدري. المهم بلغتهم التعزية، وبعد ما قفلت معاه حسيت إن في حد واقف ورايا. فلفيت ببطء لقيت واحد كده شكله مبهدل وهدومه مش نظيفة، وراح قايل لي: هو حضرتك أستاذ محمد؟ قلت له: أيوه، وأنت مين؟ قال لي: أنا مبروك غفير مزرعة المهندس حازم، وأنا قاعد هنا عشان آخد بالي من المكان لحد ما محمد يرجع. فقلت له: كتر خيرك وشكرا جدا. راح مشاور لي على المزرعة اللي قدامنا وقال لي: أنا قاعد هناك يا بيه، لو محتاج أي حاجة فطار أو شاي أو كده أنا موجود، وهستأذنك عشان هروح أنام شوية. قلت له: شكرا جدا وسلم لي على المهندس حازم كتير. وبدأت أتمشى في المزرعة. بالعادة كان محمد هو اللي بيكون معايا في التمشية دي، وبالرغم من إن المكان فاضي تماما والساعة داخلة على 12 الظهر، ولكن المكان كان فيه راحة نفسية غريبة. وصلت عند الزريبة بتاعت البهايم ومشيت من جنبها ولفيت وراها. كان في مجموعة من الخرفان شكلهم جميل جدا وقاعدين بياكلوا. كانوا قاعدين بياكلوا من العلف، والعلف ده هو أكل المواشي. عايز أقول لكم إن بسببهم حسيت إن معايا حد. حسيت بالاطمئنان. قعدت أكلهم شوية بإيدي، وبعدين اتحركت على أوضة حسن اللي هي أوضة جابر. لما قربت من الأوضة لقيت صوت راديو، وكانت إذاعة القاهرة شغالة. لعلمكم يا جماعة أنا من الناس لما بتسمع إذاعة راديو بحس باكتئاب، مش عارف ليه. يمكن عشان كان زمان بابا بينام على صوت الإذاعة بتاعة القاهرة، وكان وقتها في مسلسلات مرعبة بأصوات الممثلين. يمكن وقتها عشان كده كنت بخاف. قربت من باب الأوضة اللي كان أصلا مفتوح، فلقيت الراديو سكت. خبطت على الباب ولكن محدش رد، فندهت على عم حسن برضه ما ردش. وفجأة لقيت الراديو اشتغل تاني، بس كان شغال وفيه وش جامد جدا، وده طبيعة المكان اللي الإرسال هناك ضعيف. دخلت الأوضة بالراحة لقيت السرير فاضي ومفيش حد في الأوضة. فلفيت عشان أطلع، وأنا بلف تخيلوا لقيت إيه؟ لقيت العكازات الاتنين مسنودين على الكرسي، ومع إن حسن ده راجل عجوز وأكيد مش بيمشي من غيرهم. فخرجت بره الأوضة عشان أدور عليه، وطبعا أكيد راجل عجوز زي ده لا يمكن يتحرك من غير العكازات أو يقعد بعيد عنهم. الراديو كان عمال يعمل صوت وش جامد جدا ومزعج لدرجة إنك مش سامع الإذاعة فيها إيه. فرحت طالع بره الأوضة وقعدت ألف حواليها، وفجأة لقيت كلب شكله وحش جدا. هو كلب بلدي عادي، ولكن ملامحه كانت شرسة جدا ومرعبة، ولما شافني عمل صوت كأنه هيهجم عليا. لفت انتباهي إن بقه بيطلع رغاوي بيضة، ودي معناها إن هو كلب مسعور. الكلب المسعور ده بيكون ما عندوش أي تحكم في أعصابه، بمعنى إنه ممكن يعمل حركة لا إرادية، وكمان بيكون إحساس الخوف عنده عالي جدا، وبيخاف من المية، وممكن يهجم في أي لحظة وبسرعة وبشراسة. لو حاولت أمشي هيكون عندي في ثواني. فحاولت أهديه ولكن هو مستمر في صوته الوحش. تحس إنه صوت وحش طالع من تحت الأرض. قربت منه بالراحة وهو بيجهز نفسه للهجوم، ودي حسيتها جدا في عينه لأني بفهم في تربية الكلاب كويس. قربت منه بحذر وببطء، ولحد ما بقى بيني وبينه حتة بسيطة جدا. اتشجعت ومديت إيدي على راسه. كنت حاسس إنه هيهجم عليا، ولكن كان عندي يقين جامد جدا إنه هيهدى. مش عارف ليه إيدي لمست راسه وهو بيزوم زي الأسد وبيبصلي، وشكل بياض عينيه مرعب جدا. كنت مطبطب عليه بالراحة وفضلت ماسك أعصابي، لأن الحيوانات بتحس بالخوف وبتشمه فينا عن طريق هرمون اسمه الأدرينالين، بيعلى في جسمك لما بتخاف أو تتوتر. كنت بحاول أحافظ على أعصابي عشان ما يحصلش أي توتر. صوته بدأ يهدى وبدأ ينيم ودانه، ودي أول علامات إن الكلب بدأ يتقبلك. قعدت أزود الطبطبة واستخدمت إيدي التانية كمان لحد ما لقيته بيهز ديله هزة بسيطة وبطل يعمل أصوات. وهنا رحت قاعد على ركبي وقعدت أطبطب عليه، ولقيته هدي تماما. وبالعكس ده لقيته نام على الأرض وقعد يلعبني كده، نوع من أنواع المداعبة. ودي صوره اللي أنا مصورها. قعدت ألعب معاه وجبت عود شجر قعدت أرميهوله وهو يجيبهولي. عايز أقول لكم إن الكلاب البلدي دي بتكون ذكية جدا، ولكن ظروف العيشة بتاعتها هي اللي بتخليها خايفة من كل حاجة. زي كده الطفل اللي بيتربى في البيت والطفل اللي بيتربى في الشارع. الطفل اللي بيتربى في البيت بيكون في حد بيهتم بيه ويعتني بيه، بعكس طفل الشارع. الساعة بقت 1 الظهر وأنا عمال ألعب مع الكلب ونسيت خالص موضوع عم حسن.
فرحت جايب عود شجر وحدفته للكلب بعيد قوي عشان على بال ما يرجع اكون انا رحت شفت عم حسن فين. ولما دخلت الاوضه كانت الصدمه، لقيت حسن نايم على السرير، ومش نايم عادي، لا ده مريح في النوم، بمعنى انه كان نايم من بدري. يعني شكلي كده دخلت الاوضه وهو كان نايم وانا ما شفتوش. وكمان لقيت الراديو بيشتغل بنقاء فظيع وبدون اي وشه، كأن الاذاعه في منطقه ارسال قويه. خرجت بهدوء من الاوضه عشان ارجع العب مع صديقي، ولكن ما لقيتوش. قعدت اصفر وابص عليه في كل حته، ولكن فص ملح وداب، اختفى تماما. اليوم ده ما كانش فيه شغل في المزرعه، فقلت انا امشي واجي يوم تاني على الاقل حتى يكون محمد موجود. ورحت على العربيه لان اصلا ما خرجتش حاجه منها. وقبل ما امشي قلت اطلع ابص على الشبابيك اللي في الدور التاني اللي بتتكسر كل مره، ولكن دخل جوايا كده احساس بالقلق خلاني اقول لا ان شاء الله مش هيحصل حاجه وانا همشي على طول، وابقى اشوفها المره الجايه ومحمد معايا. وركبت العربيه وبدات اتحرك ومشيت في الطريق اللي انتوا عارفينه اللي هو الممهد. لفت انتباهي ان مفيش كلاب خالص في الطريق، بس عادي يمكن احنا في وسط النهار والكلاب نايمه. فكملت الطريق ووصلت للطريق الصحراوي، ومن هناك الحمد لله روحت بسلام. في يوم محمد اتصل بيا وقال لي ان هو راجع بكره من البلد، واكد عليا ان انا لازم اكون موجود عشان في مهندس زراعي جاي يعمل تشيك كامل على المزرعه ويشوف كل حاجه ويتاكد ان الدنيا ماشيه تمام. فقلت له اكيد هكون موجود ان شاء الله باذن الله. وجا اليوم اللي كنت هروح فيه المزرعه، بس للاسف صحيت متاخر، صحيت الساعه 11. بس عادي، انا خلاص عرفت ان انا ممكن انزل بسرعه واروح بسرعه وارجع بسرعه. وصلت بدايه طريق المزرعه الساعه 1:30 تقريبا، وبقلب ميت دخلت الطريق الممهد. ما احنا بالنهار واكيد مش هيحصل حاجه. وانا ماشي في الطريق حاولت انسى اي حاجه تفكرني بالاحداث عشان امشي وانا مش متوتر. بس وانا ماشي حسيت ان في حاجه بتجري جنب العربيه. كنت كل ما ابص مش بلاقي حاجه. هديت المشي شويه بالعربيه وقعدت ابص في المرايات، ولكن مفيش حاجه باينه خالص. فكملت ماشي في الطريق عادي، وبدات البيوت تختفي ودخلت في المنطقه الصحراويه. انا طبعا مطمن ان الدنيا نهار فاكيد مش هيحصل حاجه، بس برضه حاسس ان في حاجه بتجري جنب العربيه. الحاجه دي كانها صوت حصان او حيوان ضخم جدا ولكن سريع. وفجاه شفت الكلب المسعور اللي كنت بلعب معاه في المزرعه بيجري جنب العربيه. عايز اقول لكم ان الطريق ده بعيد جدا عن المزرعه، وعشان توصل له لازم يكون معاك عربيه، لان لو مشيت على رجلك هتاخد وقت طويل جدا. فانا عايز اعرف الكلب ده ايه اللي جابه هنا في المنطقه المقطوعه دي وبيعمل ايه. فهديت العربيه لقيته بيقرب مني، بس طبعا قلت انا مش هنزل، انا ما اضمنش ايه اللي ممكن يحصل. هديت سرعه العربيه لحد ما بقت ماشيه بالراحه. كان بيجري جنب العربيه ويهز ديله كانه فرحان. بصراحه صعب عليا، فوقفت بالعربيه على جنب. نزلت وقربت منه، ولكن لقيته واقف مكانه بدون ولا حركه، متسمر في مكانه. والطبيعي ان الكلب اللي بيعرفك اول ما بيشوفك بيجري عليك على طول عشان بيبقى عايز يرحب بيك. فانا صفيت نيتي وقربت منه، ولما بقى بيني وبينه 1 متر تقريبا لقيته قاعد على الارض، بس قاعدة غريبة جدا. وبعدين لقيته بيزحف بطريقة اغرب، شكله مش طبيعي خالص، وعمري ما شفت كلب بيعمل السلوك ده في حياتي كلها. انا قلقت بس حاولت امسك نفسي قدامه عشان ما يحسش بالخوف، وقعدت ارجع لورا ببطء. في ثواني كان طاير في الهوا وهاجم عليا، وكان بيعمل صوت كده زي صوت حشرجة الموت. اتفاديته ولكن سنانه مسكت في كم الجاكيت واتقطع، وراح قايم بسرعة عشان يهجم عليا تاني. انا في حركة سريعة جدا شطه برجلي شوطة قوية جدا لدرجة انه وقع بعيد عني، وبسرعة جريت ونطيت في العربية، ولقيته بيجري ورايا بطريقة مرعبة، وكان بيعمل اصوات وحشة جدا كأنه مش حيوان بريء، كأنه شيطان. ركبت العربية وقفلت الباب، بس الشباك كان مفتوح حتة صغيرة كده، لكن هو ما ينفعش يعدي من الحتة دي. عايز اقول لكم انه نط على الشباك ومسكه بسنانه لدرجة ان الازاز في الشباك اتشرخ حتة بسيطة، كان في شوية دم على الشباك. الحمد لله العربية كانت شغالة مش مطفية. مشيت على طول، حركت بسرعة وهربت منه. كان بيحاول يجري تاني ويحصلني، ولكن خلاص كنت انا مشيت. كان موقف غريب جدا بصراحة، لان الكلاب البلدي دي اخرها تجري ورا العربية وتقعد تهوهو كده، وممكن تفتح الباب وتنزل تلاقيهم كلهم جري، ومهما كان عددهم ومهما كانت قوتهم فهم جبنة. ولكن ده كان فيه شراسة غريبة، وتحس ان قوته اكبر من حجمه. وكمان الصوت اللي كان طالع منه كان صوت غريب جدا، تحس كأنه شيطان بمعنى الكلمة. ودي كانت اول حدث من الاحداث اشوفه بعيني وما يكونش تهيؤات او اقوم من النوم مثلا كأنه حلم. وعايز اقول لكم اني كنت محتفظ بالجاكيت المقطوع ده لفترة قريبة جدا، بس اتخلصت منه لان مبقتش البسه، وكمان مش عايز حاجة تفكرني بالاحداث دي. وصلت المزرعة وكان محمد في انتظاري، وقال لي ان المهندس جاي في الطريق دلوقتي. فضلنا انا وهو نشتغل ونظبط الحاجات اللي هنعرضها على الباشمهندس، والساعة بقت 4:30 والمهندس لسه ما جاش.
فمحمد كلمه فراح قايل له ان هو بره على الطريق وجاي علينا دلوقتي. وصل المهندس وقعدنا نتمشى معاه في المزرعه وقعد يشيك على كل حاجه، وكل ما يخلص جزء نقعد نشرب شاي ويقعد يكتب التقرير بتاعه. تخيلوا ان الدنيا ضلمت وهو لسه ما خلصش، وفضلنا على الحال ده لحد الساعه 7، وده كان اخر جزء هو عمله، وبدا يكتب التقرير بتاعه وبكده هيبقى خلص وهيمشي. محمد خدني على جنب وقال لي على فكره يا استاذ محمد لازم نعمل معاه واجب ونعشيه. قلت له خلاص يا محمد ظبط لنا انت الموضوع ده. ولان زوجة محمد ما كانتش موجوده فاضطرينا نجيب من مطعم، ولكن المطعم ده موجود على الطريق بره. محمد اصلا عنده تروسيكل، التروسيكل ده اللي هو الموتوسيكل اللي فيه كابينه من ورا، والعلبه دي بتستخدم كأن الموتوسيكل عربيه نقل بالظبط. هو قال لي انه هيروح يجيب الاكل ويجي بسرعه. المهم مشي محمد وقعدت انا مع المهندس، كان اسمه المهندس هاني. قعدنا ندردش وقال لي قبل كده ان هو كان بيشتغل في مزرعه من المزارع اللي جنبينا وكان مقيم فيها، وحكى لي ان في احداث غريبه كانت بتحصل معاه، وبسبب الاحداث دي هو مشي من المكان. المهم هو بيكلمني لقاني منتبه جدا ومنصت للكلام اللي هو بيقوله، فلقيته بيسألني انت بيت هنا قبل كده؟ فقلت له اه. فراح قايل لي ما حصلكش حاجه؟ بصراحه ما حبيتش اقول له على اللي حصل عشان ما اقعدش افتح في مواضيع واقعد افتكر الاحداث اللي حصلت. فلقيته بيقول لي اكيد حصل معاك حاجه، لان المزارع اللي هنا كلها ملغمه. انا سمعت الكلمه وحسيت كده ان مش خالي بس اللي بيقول الكلمه دي، ده الظاهر الموضوع معروف هنا من زمان. ولقيته بيكمل كلامه ويقول لي ان زمان كانت في عائلات هنا كان في بينهم طار، وكانت العائلات دي بتموت في بعضها والحكومه ما كانتش بتقدر تدخل، وكان احيانا لما حد فيهم بيموت حد كان بيدفنه في مكانه او في اي حته يلاقيها قدامه. وقال لي ان هم ياما طلعوا جثث من تحت الاراضي الزراعيه، وده اللي مخلي المكان ده ملغم. قلت له بصراحه يا باشمهندس هاني انا مش بعترف بالحاجات دي، وكمان مش بقتنع باي حاجه تحصل قدامي، ودايما بقول ان كل حاجه ليها سبب علمي. قال لي لا، لازم تقتنع، لان في المكان ده الاغلال مفكوكه والحاجات دي واخده راحتها على الاخر. فضلنا ساكتين انا وهو لحد ما محمد جاب الاكل، كان جايب معاه شويه مشويات ريحتها حلوه قوي. خلصنا عشاء والمهندس لم حاجته وسلمني التقارير اللي عملها عشان اديها لخالي، وراح ركب عربيته. فانا طلبت منه اننا نطلع سوا، يعني امشي بعربيتي وراه، واتحججت ان احنا نسلي بعض في الطريق يعني. هو وافق طبعا ورحب واستناني لحد ما لميت حاجتي واتحركنا. ركب عربيته وطلعت انا وراه، لقيته بيتحرك ناحيه الطريق الممهد. اتخضيت جدا وحاولت اتصل بيه بالتليفون، ولكن ما كانش فيه شبكه نهائي، كان بيجري بسرعه جدا ولا كاني ماشي وراه. قعدت اضرب له كلاكسات واعمل نور عالي، ولكن واضح ان هو كان متبرمج انه ما يبصش وراه. وفي النهايه اضطريت ان انا ادخل وراه الطريق، والا همشي لوحدي. مشيت وراه بجنون وما كنتش عايز افقده او يبعد عني، ولكن فجاه الدنيا ضلمت خالص، وكمان هو عربيته ما فيهاش انوار خلفيه. واول ما دخلنا الطريق المقطوع لقيته اختفى. قعدت اقرا ايات قرانيه كتير واحاول ما افكرش في اي حاجه، ولكن للاسف حصل اللي كنت خايف منه. لقيت مجموعه كبيره جدا من الكلاب هاجمه على العربيه من كل ناحيه، بس المره دي كان العدد اكبر وكان بيجري بسرعه رهيبه، وكاني بشوف نفس الحلم اللي كنت بشوفه بس على الواقع. وشكلهم كده تحس ان هم متفقين ان هم يهجموا عليا كلهم في وقت واحد. لما كان كل كلب يقرب من العربيه كان ينط لدرجه انه يوصل لمستوى الازاز، حاجه مرعبه جدا. ولاحظت ان عيونهم كانت حمراء بلون الدم، والرغاوي البيضة بتاعه السعار كانت بتنزل من بقهم بغزاره. فانا قلت اللي هيقف في طريقي هطيره من قدامي بلا رحمه. فجاه لقيتهم بيغيروا اتجاههم بطريقه غريبه، بيجروا بسرعه جدا قدام العربيه، وكأن في حاجه مرعبه جدا بتطاردهم. حسيت ان في خيال اسود ورا العربيه لدرجه اني مش شايف ايه اللي ورايا. يمكن يكون التراب اللي طالع من العربيه بسبب المشي السريع، ولكن اللي انا اعرفه ان الطريق ده ما فيهوش رمله اصلا، ده طريق متسفلت وممهد، وصوت الهواء بدا يعلى ويشد جامد. حسيت ان جسمي بيقشعر بطريقه غريبه. اعتقد ان اللي بيحصل ده بسبب الخوف، لان كل حاجه ليها سبب علمي. وبعد شويه صغيرين اختفت الكلاب تماما، وبدات اقرب للطريق الرئيسي والنور بدا يظهر شويه شويه، ولمحت عربيه المهندس هاني واقفه على الطريق. تقريبا كده كان واقف بيشرب شاي او بيريح، بس بعد اللي عمله معايا عملت نفسي مش شايفه وعديت من جنبه ومعبرتوش. عايز اقول لكم يا جماعه ان الجزء ده بياخد مني وقت طويل جدا عشان اكتبه واطلعه لكم بالشكل ده، وبحاول اني اكتب كل حاجه بالتفصيل الممل عشان تعيشوا معايا الموقف من خلال الكلام. فعايز منكم تشجيع اكتر عشان اقدر اكتب واكمل الحكايه، لان احنا لحد هنا كان بيحصل حاجات تقريبا طبيعيه، لكن بعد كده في احداث اصعب، زي مثلا اني شفت النداهه في ليله من الليالي وانا قاعد هناك.